طنجة داروا مسابقة أحسن عروسة في المجرة. ماشي غير الجمال، خاصك تعرفي تصايبي الخبز التقليدي ولكن بفرن كوني ذكي. كانت واحدة الشابة زينة بزاف، influenceur ديال الفضاء، عندها ملايين المتابعين. لبسات قفطان فيه ألياف نانوية كيضوي وكل شي مصوت ليها. وصلت لمرحلة العجين، عطاوها دقيق ذكي كيتفاعل مع الإشارات العصبية. قالوا لها غير فكري في العجين وهو يتخلط بوحدو. هي فكرت غير في الفلتر ديال الانستغرام الفضائي، العجين ولا يخرج قلوب ولماعات. الروبوت الحكم وقف وقال: الشابة زينة ولكن لا تعرف كيف تصنع العجين. الجمهور مات بالضحك. جا واحد الدري من الحومة ما عندوش لا قفطان ضوي لا متابعين، غير ركز شوية وقال: العجين خاصو الصبر ماشي الفلتر. داك خبزة دارت بحال قمر صغير، الفرن الكوني صفق بوحدو. وفي الأخير الشابة قالت: راه الجمال زين ولكن حتى العجين خاصو شوية عرق. ومن ذاك النهار في طنجة المستقبلية ولا الشعار: ماشي غير تكون زين، خاصك تعرف تعجن حتى في الفضاء.